صباح الخير عليكم ناس اليوتيوب. راني طلعت في بلاصة tellement طالعه que même réception تاع ال portable ما كاش، ما كان والو هنايا، ما كان والو كاع. Autour كاين غير المعيز، كباش، خاصة الكباش. عبالك انا الكباش تاعهم جايين منظمين. على بالك الكبش يخرج روحه في النهار، يخرج يسرح، دوك نوريه لكم. هي من بعد من يجي الليل يهود روحه، يولي لل ferme. هذه اللي خلعت فيها، خصني حاير فيها. هنا البلاصة هذه اثار بناوهم، c'était une abbaye بناوها 1100 et quelques، والله ما على بالي، بصح on est pas à 5 ans près. بعد نقول لكم العام exact. قلت لكم هاد l'abbaye بناوها هي ومن بعد طاحت بالعوام وكل شيء، طاحت. الواحد يرشع، على بالك الحجرة ترشع، راكم فاهمين. هي سما بقات واحد البلاصة ما طاحتش، هي سقموها كل شيء وكراوها، فيها شوية بيوت، راه ميكرو فيها. Donc voilà، جيت هنايا دبرت الكريه هي وراني مريح. دوك نوريكم برا شوية كي دايرة. اذا ما هذه غير جولة وصاي، الواحد يبعد على الهم وعلى كيعيطوا له. على بالكم العيرب، même العيرب عندهم، ماشي غير العيرب عندهم الاخر، تبغي تهرب منهم، même النصارى تبغي تهرب منهم، على بالك. هاي voilà، نديرو دوره صغيرة وهذا ما كان، واللي بغى يطلع هو تاني نعطيه l'adresse. Bon، هذه لغه، هذه ماشي واحد يلعب بال clavier تاعها. Donc بناوها 1108، من كانت على ديدانها، قال لك كانوا العباد يجوا من بعيد يشوفوها. هيا من بعد طاحت. Donc هاد الجهة اللي راك تشوف فيها هنايا كاع طاحت. والبيت اللي يكروها، البيت اللي قلت لكم يكروها، هي لا راها الثقة تاعها غاديك. عندهم ربعه تاع البيوت هنا برك. هذا الباب هنا يفكرني بالجزائر. في الجزائر كاين واحد البيبان كيما هكا، عندهم وين يروحوا، تصيب باب، تصيب ناس كيما هكا، ولا surtout في تلمسان تصيب ناس عندهم باب تحلات تحت في الخوا، تراك بك في troisième étage ولا كيما هكا. ما انت براك تحير، تقول علاه داروا باب في ديك البلاصة. هنا هاد البلاصة كانت فيها une tour، كانت فيها une tour. ها ولا الدروج تاعها يبدا هنايا، l'escalier يبدا، راك تشوف فيه، بصح طاح l'escalier. تسمى كي تجي تشوف بقاو غير الاثار تاعه، بقاو غير الحجر هكا اللي خارجين من الكباش تاعهم راهم هنا، لا تشوف فيهم غادي. هادو ريسان تاع غنمي، هادو كاع غنمي. والكبش تاعهم قداش، لكن بعد نجي راح نتلاقى مع واحد نصورها لكم. الكبش تاعهم قد الفرد تاع الجزائر. تحير نتايا، عمرك ما شفت غنمي قدنا هكا. وغنمي منظم en plus، ما كاش بنادم معاهم ولا كلب ولا حاجة، ولا غير رواحهم. خرجوا 6 تاع الصباح ويطلعوا، هيا في الليل تشوفهم مهودين غير رواحهم. هذا اللي بغى fond d'écran هنايا، اللي بغى fond d'écran يصور غير الفيديو هذه تاع يوتيوب، يصورها هنايا ويستعملها fond d'écran. هذا fond d'écran واحد اخر يبان كيما الاول بصح ماشي كيف كيف. نجم ندير لكم 1000 هنايا، الحيط راه فيه 3 كيلومتر. شوفوا غادي نوري لكم واحد الحاجة. شو نصارى مساكين، شوف هذاك. اللي راه à gauche شيباني، كان هنايا الساع ايا وداير معلق على عنقه، معلق خريطه، ايا ويسوفري كيما هكا طالع على كرعيه. والله زعما غاضني مسكين، يبغوا يتمشاو كيما هكا في الغرقه، حشيش راه مشمخ وداير bottes، راه عنده الغرقه حتى les genoux. زعما والله ماذا بيا نوصله ولا كيما هكا ما رايح، حتى يبغوا يتمشاو. عربي كاع ما يحوش على الميزيريه، على خاطرش هو بروحه الميزيريه كتلاته. شتا كيران فاتو عليه، شتا بيدو، شتا كولا، شتا مقارعه. هاي بصح هما مساكين حياتهم ساهله على تاعنا، حياته كامله ما دارش كولا على الزيت، ولا ما استعملش بيدو، ولا ما قارعش قدام l'administration 10 سوايع، ولا ما ضربوش. هاي ce qui fait que شو يحوس على الصعوبه هو بروحه. يجي بلاصه تلعب كيما هكا نهار تاع غرقه وتاع نو، هي ويتراسي.